السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا فيكم في محاضرة رقم 1 في محاضرات مقرر الدوائر الكهربية. طبعا بعد ما أخذنا المقدمة التعريفية بالمنهج، خلينا نبدأ الآن في تحقيق الأهداف من خلال دراسة موضوع الكرنت فولتج اند باور. وهعتمد في ترقيم المحاضرات على رقمين، رقم الوحدة ورقم المحاضرة. رقم الوحدة حيضل رقم 1 لعند ما نخلص الوحدة، وحيصير يونت 2 لما نبدأ في الشابتر الثاني. أما بالنسبة لرقم المحاضرة فحياخد الرقم المتسلسل من 1 لعند ما نخلص 20 25 احنا شطرتنا. دائما وابدا عنوان المحاضرة حيبدأ بعنوان الشابتر اللي في الكتاب عشان تقدر تتبعني مع المواضيع اللي احنا بندرسها في هذا المحاضرة. والصورة التعبيرية اللي اخترتها لمحاضرة اليوم هي عبارة عن الشرارة الكهربية التي تنطلق من القطب الموجب بتروح للقطب السالب، أو من القطب الموجب للسلك الثاني إلى القطب السالب. هذه الشرارة الكهربية التي حدثت بسبب وجود فرق في الجهد ما بين الطرف الأحمر والطرف الأزرق، فأدت إلى تأين الهواء. إيش معنى تأين الهواء؟ أصبح في عندي أيونات موجبة، أيونات سالبة، فتمكنت الشحنات من القفز وعمل هاي الشرارة. هذه الشرارة موجودة في القداحة تاعت الولاعة، وموجودة أيضا في فرن الغاز. في الغاز لما أنا بضغط على الزر تبع الغاز، الرأس المدبب بتتكون عليه شحنة كبيرة تقفز إلى العين تبعت الغاز. في الطريق بيكون الغاز موجود فبيشتعل. هذه اللي بتسموها إيش؟ الشعلة. هذه الشرارة هي أيضا اللايتنينج اللي هي البرق. لما بيصير برق في السحاب وبفرغ في الأرض تحدث الخطوط المتوهجة الخطيرة والجميلة في نفس الوقت، التي بتعمل عملية تفريغ كهربي في داخل الجو. احنا بالتالي ليش انا اخترت الصورة هذه؟ لانه انا بدي اتكلم الان عن الشحنة، ومن ثم ننتقل الى التيار، ثم ننتقل الى الجهد، ومن ثم الباور. وكل موضوع من هاي المواضيع بيفتح الطريق للي بعده. حتشوفوا هذا الكلام بنفسكم. طبعا الشابتر تبعي مكون من هذه العناصر. المحاضرة الأولى حتختص في اللي سيستم يونتس والكتريك تشارج كرنت. أي ديفايس، هذا المصباح الكهربي مسجل عليه رقمين، مسجل عليه 25 واط ومسجل عليه 120 فولت. أي جهاز كهربي بيوقع تحت ايدكم حتلاقي عليه بيانات الجهد والقدرة غير المعلومات الثانية. لذلك فولتج كارنت باور 3 مفاهيم أساسية بدنا ندرسهم بعمق، وبدي اياكم مش تكونوا حافظينهم، يعني بتتعامل معاهم كأصدقاء. الكرنت الشوة، الشارج الشية، الفولتج الشوة، زي كأنه شخص بتعرفوه عن قرب وبتوصفوه بكل تفاصيل حياته. ايش افطر، ايش اكل، ايش اتغدى، ايش فكر، ايش وين راح. المواضيع زي هيك لازم هيك تنفهم حتى اقدر اسخرها في العلم اللي انا بدرسه. في البداية هنبدأ ب Why do we study electric circuit؟ حكينا هذا الكلام ولكن بأكد عليه لأنه معظم أفرع الهندسة الكهربية من باور، electric machine control, electronics communication and instrumentation are based on electric circuit. رقم 2، electric circuit are good model for study of the energy system. أنظمة الطاقة سواء في السيارة، في البيت، في توليد الطاقة الكهربية، في الطاقة الشمسية، كل هذا الكلام بيعتمد عليها. In electric engineering, we are often interested in communicating and transferring energy from one point to another. نقل الطاقة من مكان لآخر هذا شغلنا. An electric circuit is the interconnection of electric element. electric element من مقاومات، مكثفات، دوائر كهربية، مواسعات، كل هذا كلام في بينهم حلقة وصل. الدوائر الكهربية هي حلقة الوصل بينهم. The purpose of this course، بدي اياك تكون متأكد 100% انه احنا مش وظيفتنا في هذا الكورس انه ندرس الدوائر الكهربية المختلفة للأجهزة الكهربية المتاحة بين ايدينا. يعني مش وظيفتنا ندرس كيف اصمم راديو، كيف اصمم تلفزيون، دائرة كهربية، تصميم ريموت كنترول. لا، احنا بدنا نمسك الدائرة الكهربية الموجودة already and how to analyze this circuit.
ايش المقصود انه analyzing the circuit؟ المقصود فيها كالتالي. اول شيء study the behavior of the circuit، سلوك الدائره. بمعنى how does the response to a given input، لو اجتني انا اشاره كيف الاستجابه لهذه الاشاره على الاوتبوت. زي السماعه لما بتحكي في الميكروفون، هذه الاشاره السماعات ضخمت الصوت، فكيف استجابت الاجهزه الكهربيه او الدوائر الكهربيه للاشاره لجيفن انبوت. and how do interconnect element and devices in the electric circuit، كيف بدنا نوصلهم مع بعض على التوالي على التوازي، مع مقاومات مع مكثفات. الدوائر الكهربيه ممكن تكون معقده جدا وسهله جدا. ابسط دائره كهربيه زي ما قلت لكم مصباح كهربي وبطاريه وبينهم اسلاك. الدوائر الكهربيه ممكن تكون معقده زي دائره الراديو، دائره استقبال الراديو عباره عن انتين لاستقبال الامواج الكهرومغناطيسيه تستقبلها مكثف وملف، هذه بنسميها دائره الرنين عشان تفصل الترددات عن بعض. بعد هيك بتخش في ترانزستور. اذا ليش انا قلت هذه دائره معقده؟ على ايش بتحتوي؟ بتحتوي على عنصر اسمه مقاومه، على ترانزستور، على كاباسيتور، على كويل الاندكشن، وتحتوي ايضا على سبيكر وانتينا. هذه دائره معقده، لكن انا لما بحللها وببسطها في نهايه هذا الكورس بقدر اعرف قديش التيار اللي هنا، قديش التيار كان هنا، قديش قيمه الجهد هنا، قديش قيمه الجهد هنا. والهدف اني جهد صغير يطلع في الاخر جهد كبير، حتى ايش اقدر اكبر الاشاره واسمعها كويس. نبدا ب system of unit. حنتعامل مع ارقام. هذه الارقام حيكون مصحوب إلها وحده. الرقم والوحده في الحقيقه هم بشكلوا حاجه بنسميها كميه فيزيائيه، زي الكتله 5 كيلوغرام، زي 5 فولت، زي شريط بطاريه 12 فولت. ال 12 فولت هذا الفولتج، هذه كميه فيزيائيه. بلغ سرعه السياره 22 كيلومتر في الساعه، هذه كميه فيزيائيه. الكميات الفيزيائيه لا تعد ولا تحصى، كبيره كتير. ليش؟ متنوعه، ربنا خلق الكون متنوع من كل شيء لا يعد ولا يحصى، من ضمن الكميات الفيزيائيه. الكميات الفيزيائيه الاساسيه اللي اجى منها كل شيء بعد ذلك هم 6: length, mass, time, electric circuit, temperature, luminosity. في كميه فيزيائيه سابعه هي المولز، نمبر اوف مولز، ولكن هذه في الكيمياء. اخذت الوحدات التاليه: متر، كيلوغرام، سكند، امبير، كلفن، كاندل. واتفق على هذا الكلام في مؤتمر في عام 1970. بتاخذ الرموز ام، كي، جي، اس، كابيتال اي، كابيتال كي، وهي الكلفن والكاندل. طيب ماذا عن الكميات الفيزيائيه المشتقه المستخدمه في منهج الكهربيه والدوائر الكهربيه؟ هي كالتالي: electric charge, electric potential, resistance, conductance, inductance, capacitance, frequency, force, energy and work, power, magnetic flux and magnetic flux density. لو اجيتوا طلعتوا هذه الكميات الفيزيائيه حتلاقوها مشتقه من الكميات السته اللي فاتوا، لكن وحداتهم اصبحت كولوم، فولت، اوم، وسيمنز، هنري. هنري وحده ايش؟ الاندكتنس. الفاراد وحده الكاباسيتنس. هيرتز التردد. نيوتن، جول، وات، ويبر، تسلا. مع الكورس هذا بالنسبه لكم الوحدات هذا حتكون ايش؟ محفوظه، ورموزها كابيتال سي وفي واوميجا وسيمنز اس، اتش، هنري، واف. واغلب هذول اسماء علماء، اذا ما كانوش كلهم اغلبهم اسماء علماء. الارقام اللي حنتعامل فيها في منهجنا اما تكون كبيره كتير او صغيره كتير. يعني لما اقول مايكرو فراد 10 قوه 6 سالب 6، لما بقول جيجا هرتز 10 قوه 9. لذلك الارقام بدل ما اكتبها وقدامها 9 اصفار، لا بكتب جيجا هرتز، ميجا هرتز، كيلو، سنتي، ملي، مايكرو، نانو، بيكو. المفهوم الاول البيزك كونسبت التشارج. في عندي 4 خصائص انا بدي احكيها على التشارج. التشارج جايه من وين؟ من الذره، والذره اللي هي اساس بناء هذا العناصر الموجوده في الكون، بناء اجسامنا، بناء الكون كله من الذرات. عندك على سبيل المثال ذره الكربون.
ذرة الكربون عليها 6 إلكترونات، عدد الذري 6، تحتوي على 6 بروتون و6 نيوترون. الذرة مكونة من نواة فيها كل الأنوية، فيها اللي هي البروتونات والنيوترونات، وتدور حولها الإلكترونات. هذا الكلام احنا عارفينه. أصغر شحنة ممكن يفقدها جسم هي شحنة الإلكترون، وبالتالي هذا الإلكترون لما ينتقل من الكربون يجي على ايدي، معناته ايدي زادت شحنة مقدارها 1.6 في 10 ونص 19، مقدار وحدة شحنة الإلكترون بالكولوم زي ما تو شفنا. الآن التشارج is the electric properties of the atom particles in which is measured in coulomb، تمجيدا للعالم كولوم. التشارج هذه قيمتها 1.6 في 10 ونص 19. أما بالنسبة للشحنة اللي بيكتسبها الجسم أو التي تنتقل، هي عدد صحيح من شحنة الإلكترون. مستحيل يكون عندي 15 شحنة إلكترون ونص، دائما عدد صحيح، بالتالي بنقول الشحنة مكممة كوانتايزد. النقطة الثالثة الرابعة أنه هنالك مبدأ الحفاظ على الشحنة. الشحنة لا تفنى ولا تستحدث، إنما ولكن تنتقل من صورة إلى أخرى. طيب هذا كل شيء بالنسبة للشحنة، والشحنة يرمز لها بالرمز Q. التيار الكهربي هو باختصار شديد جدا عبارة عن موصل موجود ما بين قطبي بطارية، وكلمة موصل ذكرت خصيصا لأنه مادة الموصل توفر إلكترونات حرة في حزمة اسمها حزمة التوصيل. هذه الإلكترونات الحرة تتحرك باستمرار حركة عشوائية. هذه الحركة العشوائية لا نطلق عليها اسم تيار إطلاقا، نطلق عليها اسم تيار فقط في حالة أن تتعرض إلى مجال كهربي. هذا المجال الكهربي مصدره من وين؟ مصدره من مصدر طاقة كهربائية اللي هي عم نسميها البطارية في الوقت الحالي. هذه البطارية بتعرض الموصل طرفه إلى قطب موجب وطرف إلى قطب سالب، فتتأثر هذه الإلكترونات الحرة بقوة كهربية. هذه القوة الكهربية تجبرها أن تتحرك هذه الإلكترونات الحرة في اتجاه القطب الموجب تحت تأثير قوة التجاذب. الآن ما الفرق ما بين الحالة الأولى لما كانت البطارية موجودة والحالة الثانية؟ عندما لم تكن البطارية موصلة كانت الإلكترونات تتحرك حركة عشوائية، وبالتالي لو أنا وضعت حاجز هنا لعبر هذا الحاجز إلى اليسار لنقول 5000 إلكترون، وعبر في الاتجاه المعاكس أيضا 5000 إلكترون، فبالتالي المحصلة الكلية صفر، لأنه العشوائية بتولد هذا النظام. أما عندما تتوحد الجهود وتصبح حركة الإلكترونات كلها في اتجاه اليسار، عندها بنقول أنه أنا عندي إيش؟ تيار. وتذكروا المضخة اللي ضربنا فيها مثال كيف شبهناه في الكهربية، عندما تقوم بضخ الماء في اتجاه الضغط المنخفض من الضغط المرتفع إلى الضغط المنخفض. الآن تتحرك هذه الإلكترونات. لو حبينا نعرف التيار الكهربي هتلاقوه هو معتمد جدا على مبدأ الشحنة الكهربية تحدثنا عليها قبل قليل. الآن conducting wire اللي هو السلك هذا، وأنا مشرحه من جوا عشان أورجيكم الإلكترونات الحرة، is connecting to a battery that charges are forced to move. إذا بوجود البطارية أجبرت الشحنة على الحركة. Positive charge move in one direction while the negative charge move in the opposite direction. في الحالة هذه نستطيع أن نعرف التيار الكهربي بأنه the electric field is the time rate of the change in the charge، معدل التغير في الشحنة بالنسبة للزمن، وهذا المعدل في التغير هو التيار الكهربي. وبالتالي كل ما عدد الشحنات التي تعبر مقطع السلك في وحدة الزمن أكبر، كل ما كان التيار أكبر. لذلك احنا حنتكلم من بعيد عن شغلة اسمها التيار، أما في الحقيقة من الذي ينقل التيار؟ هو الشحنات الصغيرة. زي لما أنتم بتشوفوا أثر الماء في دفع
قطعة من الورق أو قطعة من الحديد كانت واقفة، الماء عنده قوة دفعها، بس مين المسؤول عن هذا الكلام؟ جزيئات الماء. احنا بندرس أثر حركة الشحنة في داخل مادة الموصل من خلال التيار، ولذلك حنطلع برا السلك ونتكلم عن تيار يمر في هذا السلك. ويقاس هذا التيار من خلال العلاقة التالية: التيار I بيساوي التغير في دي كيو على دي تي. إذن معدل التغير في الشحنة بالنسبة للزمن. لو جينا تذكرنا إيش وحدة الشحنة، هي الكولوم، ووحدة الزمن هي السكند، فأصبح التيار حقيقة كولوم على سكند. وكولوم على سكند بنعطيها اسم اللي هي ايش؟ امبير. ناتي الان نتوسع شويه في موضوع التيار، وهنالك نوعين من التيار. التيار الاول اسمه دي سي كرنت. ايش خصائص الدي سي كرنت؟ انه يحافظ على تدفق ثابت من الشحنه. ايش معنى تدفق ثابت من الشحنه؟ اي ان عدد الشحنات التي تعبر في الثانيه الاولى تساوي عدد الشحنات اللي بتعبر في الثانيه الثانيه، وتساوي عدد الشحنات بعد نص ساعه. هذا بنسميه دي سي current is the current that is remain constant with time. طالما remain constant with time معناته تدفق الشحنات ايش؟ ثابت لا يتغير. ولذلك يرسم هذا الكلام من خلال انه قيمة التيار ثابتة لا تتغير. ولما انا بدي اعبر عن معدل تغير بالنسبة للزمن، غالبا الزمن بيجي على محور اكس، والدالة اللي بتتغير بالنسبة للزمن برسمها على محور واي. لاحظ هنا في الثانية الأولى لم يتغير التيار، في الثانية الثانية، في الثالثة، في الرابعة، في العاشرة قيمة التيار واحدة، وهذا بنسميه تيار ثابت. مين المسؤول عن توليد التيار الثابت؟ البطارية التي تعطي كهرباء من خلال التفاعل الكيميائي. هنالك نوع آخر من التيار، هذا بنسميه اللي هو الالترنيتنج كارنت، ويرمز له بالرمز AC. الالترنيتنج كارنت موجود وهو متغير مع الزمن، بمعنى أن التيار يكون قيمة دنيا، بعد ثانية يصير قيمة عظمى، ثم يعود إلى قيمة دنيا، وأيضا يغير من قطبيته من اتجاهه. عشان هيك بنسميه alternating، متذبذب أو متغير، مرة موجب ومرة سالب. لو تذكرتوا مادة الموصل قبل شوية، فبتقدروا تتخيلوا إنه التيار في أول 5 ثواني بيروح إلى اليسار، ال5 ثواني الثانية بيرجع إلى إيش؟ اليمين. السبب في هذا الكلام هو طريقة توليد هذا التيار، وزي ما قلت لكم المسؤول عنه اللي هو الالكترو ماجنتيك جنريتور، اللي هو بنسميه الالكتريك جنريتور، اللي بيعتمد على دوران حلقة من مادة معدنية زي النحاس في داخل مجال مغناطيسي. فبتصير الحلقة كل ما تتغير اتجاهها بتغير اتجاه التيار الكهربي. إذا الالترنيتنج كارنت AC current is the current that is varies sinusoidal with time. sinusoidal معناته بدالة جيبية، كوساين أو ساين، وريفيرس دايركشن يعني بروح وبرجع في اتجاهين متعاكسين. والدالة عشان نرسمها بهذا الشكل بتكون إيش معنى هذا الكلام؟ أنا زي توي رسمت الزمن على محور س، والدالة المتغيرة على محور ص، ولاحظ هنا اللي باللون الأحمر هو التيار. قيمة التيار عند الزمن تي بتساوي 0 كان ب0، بعد فترة من الزمن أصبح قيمة عظمى، تناقص وأصبح 0، ثم أصبح في الاتجاه السالب، وعاد مرة ثانية. طيب إحنا في المنهج تبعنا التيار الثابت بعطي له كابيتال I، أما بالنسبة للتيار المتغير بعطي له سمول I. هذا بس فقط عشان أشير إلى إنه أنا التيار الآن هو تيار مستمر أو تيار إيش؟ ثابت. لاحظ إنه المعادلة هذه بتنطبق على الاثنين. لما تيجي أنت تتكلم هنا I بتساوي دي كيو على دي تي، لما تيجي أنت تتكلم على التيار ثابت فما التالي إيش بتقول؟ التغير في الشحنة بالنسبة للزمن بيساوي 0، لا يوجد تغير. بينما بالنسبة هنا الشحنة بتتغير بالدالة الجيبية، وبالتالي لو أنا بدي أجيب التيار بدي أفاضل هذه الدالة الجيبية. الآن نحن علمنا أن التيار يساوي مشتقة دالة الشحنة بالنسبة لمين؟ للزمن. لاحظوا أنا استخدمت تعبير رياضي في الحالة هاي. في الأول إيش كنت أقول؟ التيار هو معدل التغير في الشحنة بالنسبة للزمن. لما كتبتها رياضيا كتبت هو عبارة عن إيش؟
التيار بيساوي مشتقة دالة الشحنة بالنسبة للزمن. هذه معناته بتأهلني اني اقدر احسب الشحنة الكلية التي انتقلت في مقطع السلك من الثانية رقم تي نوت الى الثانية تي، يعني من زمن بيساوي 0 الى 5 او من 1 ل 5 وهكذا. طيب احنا بنعرف انه اي بيساوي دي كيو على دي تي. لو ضربت طرفين في وسطين بحصل على دي كيو بتساوي اي في دي تي. وعشان اجيب الشحنة الكلية، ايش معنى انا لما باخذ دي كيو؟ دي كيو هي عبارة عن جزء صغير جدا في داخل وين؟ الدالة الكبيرة هاي. فعشان اجيب كمية الشحنة التي عبرت بدي اروح ايش اعمل؟ اكامل التغير في الشحنة. فباخذ التكامل للطرفين من الزمن تي 0 الى الزمن تي. فاذا كان التيار كونستانت، ايش معناته؟ بيطلع برا عملية التكامل، بمعنى ان الشحنة الكلية كيو ايش بتساوي؟ اي برا تكامل دي تي، اذا بتساوي اي في تي. هذه هي الشحنة الكلية. وليش كتبت كابيتال اي؟ لانه كونستانت، عشان طلعته برا عملية التكامل. لذلك القانون الشحنة ايش بقول؟ الشحنة الكلية التي تعبر مقطع السلك في فترة زمنية من تي نوت الى تي هي عبارة عن تكامل التيار في التغير في الزمن. اذا صار هنالك علاقة ما بين الشحنة والتيار. اذا عندك الشحنة بتفضلها بتجيب التيار، اذا عندك التيار بتكامله بتجيب الشحنة. حنحل بعض الامثله على هذا الكلام عشان ايش؟ نرسخ المعلومة. في الحالة هذه الكونستانت كارنت، الدي سي كارنت، مقدار الشحنة التي تتدفق في السلك بتساوي التيار الثابت في مين؟ في الزمن. وبالتالي كل ما زاد الزمن كل ما مرت شحنة ايش؟ اكبر. ولذلك البطارية بعد فترة بتفضى من الزمن اذا كان التيار مستمر، فبقدر احسب قديش بعد كم دقيقة او بعد كم ثانية او بعد كم ساعة بتفضى البطارية، اذا عرفت قديش عليها شحنات. مزبوط ولا لا؟ هذا الكلام ممكن احنا نحسبه من خلال معرفة موضوع فرق الجهد ونحوله الى علاقة تربطه مع مين؟ مع الشحنة والتيار. اما بالنسبة للعلاقة الثانية فلا يوجد طريقة لإيجاد قيمة الشحنة الكلية تتدفقت في السلك إلا من خلال التكامل اللي هو I في دي تي. وإذا اطلعتوا على المنحنى هذا حتلاقوا الآي هو عبارة عن دالة بتتغير بدلالة جي بالزاوية. يعني مثلا لو اجيت أعبر عن الدالة I إيش بتساوي؟ بتساوي مثلا I نوت ساين، إيش معنى ساين؟ اللي هو الجيب اللي هو مثلا أوميجا في تي. هذه احد الدوال اللي ممكن ترسم اي تساوي اي نوت. ايش هي اي نوت؟ هي القيمة العظمى للتيار عند الزمن كذا، وساين اوميجا تي اللي هو الفريكوانسي. هذا كلام ان شاء الله في الشابتر الخامس، لما نوصل للشابتر الخامس حنمر عليه بالتفصيل، بس انا بمهد الان عشان لما نسمع التيار في المستقبل متردد اعرف انه في له دالة جيبية بتمثله. the direction of the current، لانه لما بنتكلم على دائره كهربيه بدنا نتفق مع بعض مع الكتاب مع الحلول كيف نحدد اتجاه التيار. وبالمناسبه التيار ليس كميه متجهه، هو كميه قياسيه لانه بيساوي كولوم على زمن وكلهما كميه قياسيه. اما خلال مروره في السلك فانا بدي احدد كيف بده يمر في السلك، فبدي اتخيل التيار في اتجاه الشحنه الموجبه. لذلك لما انا رسمت هذه الرسمه لاحظ سهم التيار المستمر في عكس اتجاه حركة الإلكترونات. في بعض الدوائر الكهربية المعقدة حيكون عندي بطاريتين، 3 بطاريات، 4 بطاريات، وعدة حلقات أو لوبس. ففي الحالة هذه مش حتقدر تحدد كيف حيكون اتجاه التيار، فضعه كما تشاء. لأنه التيار المتجه إلى الأعلى في الصورة هذه قيمته 5 أمبير، هو نفسه تماما لتيار يمر في الاتجاه المعاكس قيمته ناقص 5 امبير بالضبط. وبالتالي لما احنا نحل معادلات كيرشوف، وانتم حليتوا معادلات كيرشوف قبل كده، فطلع معاكم قيمه التيار اي 1 واي 2 بالموجب، اي 3 طلعت بالسالب. هل بروح بعيد الحل؟ لا. اذا لا تقلق ابدا على موضوع الاشاره وتقولش ان انا ما حذرتش صح. خلينا نختم المحاضرة بمثال أو مثالين بسيطين جدا بس عشان نعرف قديش الأرقام
هائلة بالنسبة للتعامل مع شحنة الإلكترون. How much charge is represented by 4600 electron؟ 4600 الكترون، كل الكترون 1.6 في 10 وناقص 19 بضربها في بعض 100%. اذا انا ايش بعمل؟ شحنة الالكترون 1.6 في 10 وناقص 19، والشحنة السالبة حطيتها او ما حطيتهاش، احنا طالما حكينا الكترون فهو سالب. طيب بالنسبة الي ال 4600 كلهم مع بعض لما يتجمعوا مع بعض بضربها في 4600، قديش الرقم صار؟ 7.6 في 10 وناقص 16. لا زالت الشحنة صغيرة جدا بالنسبة للواحد كولوم، بالرغم من انك بتتكلم على 4600 الكترون. اوكي؟ طيب المثال الثاني، عندي كوندكتور يمر فيه تيار ثابت مقداره 5 امبير. How many electron paths fixed point in 1 minute؟ احنا لما بنتكلم على 5 امبير، 5 امبير معناته 5 كولوم بير سكند، لكن هو طلب مني اكم في ال1 مينت. ال1 مينت اكم؟ 60 ثانية. اذا بضرب في 60 سكند بير مينت. سكند مع سكند بتروح، بيطلع عندي 5 في 60 على مينت. اذا 5 في 60 قديش؟ 300. ايش وحدتها؟ كولوم على مينت. هو ايش طالب مني؟ هاو ماني الكترون؟ ال 300 الكترون هدول، ال 300 كولوم هدول بدي اجيبهم في صورة عدد الالكترونات. فايش بعمل؟ بروح the number of electron paths in 1 minute، بقسم 300 على 1.6 في 10 و19، فبيصبح عندي الذي يمر في هذا السلك هو عدد من الالكترونات 1.87، وقدامهم اكم؟ 21 صفر، او بتقدر تقول 187 الكترون في 10 قوة 18، او 187 قدامهم اكم؟ 18 صفر. يعني ممكن تقول رقم زي دشليار، في حاجة اسمها دشليار بعد المليار. هذه كل ما زادت الاصفار كل ما زار اسماء جديدة. اما بالنسبة لنا الرقم هذا رقم مهول جدا. هذه هي الخمسة ايش؟ الخمسة امبير. خلينا نحل كمان مثال، وهو المثال رقم 1.2، وزي ما قلت لكم 1.2 تشير الى الشابتر الاول، المثال رقم 2 في الكتاب. بقول لي the total charge entering a terminal. طبعا كلمة terminal معناتها طرف اللود او طرف مادة في الموصل، تعطى بالعلاقة Q بتساوي 5 تي ساين 4 باي تي. وهذه المعادلة شبيهة بالمعادلة اللي أنا كتبتها قبل شوية، ولكن أعقد شوية لأنه مكونة من شقين يعتمدوا على الزمن. هذه اللي هي بتشير إلى السعة، سعة الموجة 5 تي، هذه دالة في الزمن، وساين 4 باي تي. أما بالنسبة لوحدة الشحنة هنا بالملي كولوم وليس المايكرو، ملي كولوم 10 قوة -3. لذلك لما بدي اجي اطلب منك تحسب the total current، او تحسب the current at زمن t بيساوي 0.5. اذا انت لو اجيت تخيلت معايا انه هذه عبارة عن الدالة اللي انا رسمت لك اياها قبل شوية، هذه هي التيار I وهذا الزمن t. الان بعد مرور زمن مقداره 0.5 قديش قيمة الدالة هاي؟ هذه I at 0.5 سكند، قديش قيمتها؟ قديش القيمة هذه؟ بدي أحسبها بالطريقة اللي احنا بنعرفها في الرياضيات. لذلك أنا عندي معادلة التغير في الشحنة بالنسبة للزمن، طالب منك تحسب قيمة التيار. طبعا كنا بنعرف إنه لما بدي أحسب التيار هو عبارة عن دي كيو على دي تي، أي مشتقة التيار بالنسبة مشتقة الشحنة بالنسبة للزمن. وطبعا لما بدي اعوض عن كيو بتصير عندي ايش هي كيو؟ بحط مكانها 5 تي ساين 4 باي تي. بالنسبه لمين المشتقه؟ بالنسبه للزمن تي. اذا انا عندي هنا دالتين، حاصل ضرب دالتين. عشان اجيب المشتقه، مشتقه دالتين
مشتقة الأول في الثاني، مشتقة الأول في الثاني زائد الثاني في مشتقة الأول. الآن مشتقة الأول 5 تي، إيش مشتقتها؟ 5 في الثاني ساين 4 باي تي زي ما هي. أما بالنسبة لمشتقة الثاني ساين 4 باي في تي، مشتقة الساين، أيوة مشتقة الساين كوساين، والأربعة باي بتطلع وبضل عندي إيش؟ في 5 تي. إذا بتطلع عندي 5 اللي هي مشتقة الأول في الثاني زائد مشتقة الثاني في الأول زي ما هو. وحرصت إنه الألوان تكون بالنسبة لكم مفتاح لتتبع العملية اللي هي بنسويها. الآن 5 في ساين 4 باي بقدرش أخفف منها شوية، أما الأربعة باي في ال5 تي فتصبح 20 باي تي في كوساين 4 باي تي. بمجرد ما أقول الزمن تي بيساوي نص بعوض عن نص في داخل وين في تي بحط مكانها نص، فبصير عندي 5 في ساين 4 باي في نص يعني في ساين 2 باي، وطبعا زائد النص في ال20 بيعطيني 10 والنص في الأربعة بيعطيني 2 باي. على الآلة الحاسبة بجيب، طبعا انكم بتعرفوا ساين ال2 باي بيساوي 0 وكوساين ال2 باي بيعطيني اللي هو الواحد، فبضل عندي ايش؟ بضل عندي 10 باي. طيب 0 زائد 10 باي، الباي 3.14%، اذا بيعطيني 31.42 ملي امبير، وهذه قيمة التيار. وليش ملي امبير؟ لانه التيار انا عوضت هنا بقيمته ايش؟ بالملي كولوم، اسف بالملي كولوم. ملي كولوم على سكند بيعطيني ملي امبير. خلينا نشوف مثال اخر. determine the total charge entering the terminal. عكست السؤال الان. احسب مقدار الشحنة الكلية التي تعبر احد طرفي مادة موصل في الفترة الزمنية من تي بتساوي سكند الى بتي بتساوي كام؟ 2 سكند، اذا كانت التيار بياخذ العلاقة التربيعية التالية: اي بيساوي 3 تي تربيع ناقص ايش؟ ناقص تي. هذه دالة مش جيبية، هذه دالة التغير في التيار بالنسبة للزمن. طالما طلب مني الشحنة، فأنا الآن إيش بعمل؟ بدي أكامل الدالة. فالشحنة الكلية بتساوي تكامل I في دي تي. أول شيء بسأل حالي سؤال: الآي هذه غير ثابتة لأنها متغير مع الزمن. أما لو قال لي التيار I بيساوي 3، معناته ايش؟ لا تعتمد على الزمن، بتكون ثابته بتطلع برا عمليه التكامل. اما هو قال لي اي دي تي، فبالتالي تستبدل الاي بالداله تاعتها، فبصير كيو بتساوي 3 تي تربيع ناقص تي من 1 الى 2. ليش من 1 ل 2؟ من الثانيه الاولى الى الثانيه الثانيه في دي تي. طبعا التكامل للطرف الاول ايش بده يكون؟ 3 تي تكعيب على 3، يعني 3 في تي أس 2 زائد 1 على الأس الجديد اللي هي تي تكعيب ناقص تي تربيع على 2. إذا بحطها بالصورة التالية: تي تكعيب ناقص تي تربيع على 2 زي ما انتوا قلتوا لي من 1 إلى 2. بعوض عن التي تكعيب مرة ب2 ومرة ب1. اللي بالأخضر هذا لما عوضت ب2 فصارت 2 تكعيب ناقص 2 تربيع على 2، وبعوض عنها ب1 مرة ثانية فبصير هذا الكلام. 2 تكعيب 8 ناقص، إذا بتصير عندي ناقص 1 تي تكعيب ناقص 1 تي تربيع على 2، فبصير 8 ناقص 2، وهذه 1 ناقص نص، فبعطيني 5 ونص. ووحدة الشحنة في الحالة هذه بتطلع بالكولوم، لأنه التيار أعطاني إياه بوحدة إيش؟ بالأمبير، وأمبير في سكند هي كولوم. إذا أخذنا مثال كيف أفاضل الشحنة عشان أجيب التيار، وأخذنا مثال تاني كيف أجيب التيار من خلال كيف أجيب الشحنة من خلال تكامل التيار. حطلب منكم المسائل هذه تحلوها باي يور سيلف، هذا عبارة عن واجب. المسائل المطلوبة منكم بالنسبة للتكامل والتفاضل حنأخرها شوية لعند ما تتقدموا شوية في كورس الرياضيات. بننهي المحاضرة بالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ونلتقي في محاضرة جديدة إن شاء الله.